هذيك حب. عسلامة. هذيك عسلامة. اش تعمل باش نعطيك راي ليش بيك خايفة يا بنتي؟ شبيك؟ ليه درا شكون؟ خاطر كلهم commentaires كيكا. دي طلع ربتي ليه ذوما. انا كنت خاطر فهمت نستريمي يا اخي، فما واحد قال لي تفرج في الطفلة هذيا، فهمتي؟ اخي دخلت قالوا لي يطلع معاه وكا. آه، تفضل. فهمت؟ sinon يا اخي انا نعطيك راي في اللبسه عاد، ممكن تحب تاخذ راينا في اللبسه. انت ليش بهم كلهم كتبوا اسمك وانت ما عندكش برشا des followers؟ اي مو على الكيك، مانيش على تيك توك انا. ما عليك سيس روحك، فهمت؟ تعرفوا الكيك ولا إيه؟ لا. هذه plateforme تاع stream معناها، فهمت؟ ماشي نتاع كيما تيك توك، يوتيوب، لو عبارة اليوتيوب، تويتش، تعرف تويتش؟ اي des applications ات اخرى ما تجبدش عليهم في ال live خاطر يبان. اه اي، باهي باهي باهي، باهي. هيا الولاد نوصلكم ميساجاتكم. هاي شنو تحبوا تقولوا لها؟ قالوا لك محلاك محلاك. باهي، محلاك. هاي قالوا لك محلاك. هاي عكعك عاد. ها قديش عمرك سنفوره؟ قديش عمرك سنفوره؟ حاجة ضرورية؟ عادي، بدي نعطيك عمر انا، معناها نعطيك انا عمر، نعرف نطلع خاطر. ترى عطيني. باهي، هاي نعطيك 27 28 من الاخر معناها. هو معرس انت؟ مانيش معرسة يا ودي تكرم. فيني سمعتك قبيلة قلت عندي زوز صغار. ليه نفدلك؟ مش بالرسمي. اي قالت ليش ما عادش تتذكر. اه فهمتك فهمتك. هي قديش عمرك؟ 27. انا عطيتك 27، ما فهمت، تنجم تطلع ما هو في 25. ال live فما حاجات هذوما ما يتقال، بس حق تاع ربي معناها. باهي، مش ما تقولش ما تقولش، مش لازم، مش مشكلة مش مشكلة، عادي عادي. وش بيك حاشمة يا اخي في live ك؟ راه وش بيك حاشمة معناها؟ مش خاطر عرفت انا دا قلت دراش فما معناها باش يسب ولا حاجة، خاطر قبل انا نسب. كنت يا حسرة عليك، انا نسبك؟ مهبولة انت، مهبولة. يسألني عني بيت انا نسبك يا دي؟ ليه انت ما نسبش؟ انا ما نسبش، انا نسبك معناها؟ ما نسبكش. انا نقول لك بارك الله عليك، محليك، يعطيك الصحة، vraiment contenu نتاعك يعجبني، نتبع فيك ملي صغير. عايش، يعطيك الصحة، انت احلى. هي وشنية معناها؟ شنية تعمل انت تو؟ قاعدة تحضر في روحك خارجة؟ مش تتعشى. مش هتتعشى؟ وين مش هتتعشى؟ اعطيني البلاصة ترى. في ال live، راني في ال live. اه يا الحق، نسيت نسيت. فما عباد نسيت. مش العباد الكل تحبني، ولا فما عباد تكرهني، فما عباد تحبني، فهمت؟ هي باهي باهي، مش مشكل مش تشوف مشكل. في ال commentaires تبصري عني بيه خاصة. بالعكس يحبوك حب هيك، راهو ذيك حب معناها، بالحق حب معناها بالرسم. حب. اسمع يا سيدي، شيختو بوس الولاد معناها، بالحق شيختو بوس. عملنا كي تريد وثني برا، خلينا نتعلم معاك معناها، باش كي نولي عندي صاحبتي نشري لها produit ات كيف كنتي، معناها ننسبيري من عندك. فهمتك. يا ولاد يزيو يزيو، من غير ما تغيروا منها، راهي نعرف مزيانه الطفلة، جوكم بيه. ما كنقولي باش يطيرك، طير في كونتويت انت باش تحكي. معناها يا ودي صلي عني بيه يا بنتي. هايش هاي لحظة هاك، استنى استنى، او شحال كام معناها باش قالوا طير يا بنتي. جا نوريك الولاد، اسمعني، انا في صفقوله صفقوله، اش وريك اش وريك، ابقى معايا. صفقوله الولاد من غير حد شيء بالرسمي، مش نوريك اش وريك. لحظة برك، كيفاش نقلب ال cam؟ كيفاش نقلب ال cam؟ انزل على ثلاثة نقاط تلقاهم. ثلاثة نقاط، ثلاثة نقاط وينهم؟ يا ولاد ثلاثة نقاط وينهم؟ كاميرا هذه turn off. كيش نوريك يا صاحبي كيش نقلب الكاميرا؟ ما عرفتش نستعمل تيك توك انا، ولا فضيحة. عادي عادي، حتى انا قبل كنت هكا. ها ها ها، وين وين وين؟ انا حكي له ما طيرش، كنت وين تسالعني بيه معناها برسمي، ما تجيش لغة تحكي فيها حرام. دور التليفون هكا هكا، دور التليفون. يا رب الصبر. شكوني هذه؟ شكوني اللي تحكي من قبيلة تحكي وتعمل لي بانكا ودرا شنيا؟ يا معلم انت جوك بي يخرج على خليك سنفوره سنفوره، سيس روحك لحظة راني جاي. شكوني هذي اللي معانا ذي؟ شكوني هذي 14 سنة؟ يا بترحم والديك. تكلم تكلم، نحكي معاك، تكلم معاك. شو مدخلك؟ نحكي انا والطفل، شو مدخلك انت يا ربي؟ وتنفخ ينفخ عليك عفريت معناها. ما تقدرش، ما تحشمش، 1400 متفرج. صحيح نحبك تسكت كي نحكي معاك. shut up. مع من يدوي هذا؟ مش تونسية سارة. يا امي. هدي نهدري مع اختي الغاليه، راح نهدري معاك باللهجة اللي تحبيها. OK خوتي، راك معايا، راك معايا، راك معايا. انا نحب المغرب، فهمتي؟ وحنا ناس المغرب باش l'Algérie راهو فوق الجميع. اخر معاك 1 2 3 viva l'Algérie. ما نكذبش عليك، ما هكا ولا سامحني، طيرتها لك، سامحني سامحني. إيه. دروس. احلى ناس ليبيا، احلى ناس. بلا لغة يحكيوا لي في الكومنتات. يا اخي عندك 1400، معناها تلقى جماعة معناها لبنان، احلى ناس ليبيا خويا، احلى ناس الجزائر بالحق، واحلى ناس المغرب الكل، معناها عادي جدا، فهمت؟ انت لحظة لحظه، وجهك مش غريبة عليا. ثبت فيا، ثبت فيا. تحل مع عبيد على كلمة تعرفهمش معناها وتدخل معاهم. وين هذايا؟ في التيك توك؟ مش في التيك توك. لا. مش ما تشبه، ما قلت لك ما تشبهش، ما تدخلش مواقع اخرين.